السلام عليكم، مرحبا بكم جديد فيديو الثامن من الدروس التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا جوج ديال لي ديسير ساهلين وخفافين. دونك جوج ديسير اللي نقدروا نكراسيهم في يعني لي ديسير اللي تيكونوا شويه كلاصيين. دونك في هذه الظروف هذه غادي نصاوبوا جميع كريم كراميل ان شاء الله، وغادي نصاوبوا باناكوتا. دونك كريم كراميل اولا كاين اللي كيسميها كريم رونفيرسي. دونك لا روسيت دو باز غادي نحتاجوا نعطيكم المواصفات اللي غادي نخدموا بهم اليوم. نص لتر ديال الحليب دونك مع كوز ديال فاني، 4 ديال البيضات، 100 غرام ديال السكر سمول، وغادي نعاونوهم بواحد الساشيه دونك دو سكر فاني. بالنسبه للكراميل اللي كنديروا في لو فون ديال الرامكان اولا ديال الليمون اللي غادي نطيبوا فيهم لاباري ديالنا ديال كريم كراميل، انا غادي نستعمل هادو دونك ديال البديع. بالنسبه لو كراميل الليمون اللي قلنا كنستعملوا هادو، بالنسبه لو كراميل كاين جوج ديال الطرق. اما تنديروا كراميل اسك، سافو دير كنشدوا لا كونتيتي ديال السكر اللي عندنا وتنقسموها على ثلاثه، كنلوحوا البروميي تيغ يعني الثلث الاولاني حتى كيقرب يتكراميليزا، وكنطفيو الدوزيام بارتي وكنديروا له الثروازيام بارتي حتى كنحصلوا واحد لو كراميل يعني فونسي مزيان في لا تمبيراتور ديال 175 درجه الحراره. اولا كنديروا السكر الثلث ديالو ما كيف ما درنا هنايا، استعملنا 300 غرام ديال السكر سمول واستعملنا 100 غرام ديال الماء. دونك باش نربحوا شويه ديال الوقت غادي نلوحوا السيرو ديالنا يطيب، يعني غادي ياخذ لنا الوقت بزاف، لان غيدوز جميع المراحل تقريبا ديال لا كويسون ديال السكر حتى يوصل لنا لو كراميل، يعني اللون ديالو كيتبدل كيولي لنا مارون وجزيئات ديال السكر كلها كتذوب. دونك في هذيك المرحله بالضبط كنكونوا في واحد لا تمبيراتور ديال 170 175. دونك غادي نديروا الكراميل ديالنا وغادي ندوزو نشرحوا طريقه التحضير ديال لاباري. دونك درنا الكراميل ديالنا فوق البوطه، دابا غادي ندوزو لاباري. كيف ما قلنا عندنا هنا كوز فاني، عندنا نص لتر ديال الحليب غادي نديروه حتى هو فوق البوطه يسخن. دونك غادي ندوزو نخدموا لاباري ديالنا. دونك سكر فاني وكنلوحوا 100 غرام ديال السكر اللي عندنا وتنخدموا لاباري ديالنا دونك مانيوالمون ماشي مشكل. دونك دائما الحليب دايرينه فوق البوطه دونك يفيض دونك اليبليسيون توصل فيه 100 دوغري. دائما الجانب ديال الوقايه والحمايه يعني كوتي ديجيان باش نقوموا بلا ستيريزاسيون ديال البيض. كيف ما كتعرفوا القشره ديال البيض كتحمل مجموعه ديال الميكروبات، دونك باش نيفيتيو هاد لو بروبليم ونيفيتيو انتوكسيكاسيون اليمونتير. دونك تنحاولوا نديروا لا ستيريزاسيون ديال لي زو ديالنا بالحليب اللي هو سخون. دونك تنبقاو نخلطوا بهذه الطريقه هذه حتى يفيض لينا الحليب ونرجعوا نكملوا الطريقه ديال التحضير. دونك بعد ما خلطنا لاباري ديالنا ديال لي زو مع السكر سمول، كيف ما قلنا الحليب درنا اليبليسيون. دونك غادي نشوفوا الحليب ديالنا، دونك كيف ما كتشوفوا هنا الحليب ديالنا اليبليسيون فوالا. دونك تنحاولوا نكبوا الحليب ديالنا شويه بشويه على البيض دائما باش نيفيتيو لو شوك تيرميك. دونك الحليب بدرجه الحراره 100، البيض في واحد لا تمبيراتور اللي هي امبيونت، دونك يقدر يطيب لنا البيض هنايا بيان سور باش نيفيتيو لا كواغيلاسيون ديال لي زو. دونك كنحاولوا نكبوا الحليب او ميم طون تنخلطوا حتى يتادابط لنا دونك لاباري ديال البيض يتادابط لنا مع لا تمبيراتور ديال الحليب. دونك كنحصلوا واحد لا تمبيراتور اللي هي مويان بيناتهم بجوج. بيان سور ما خصنيش نخلط بزاف بور ايفيتي هذوك لي زيكوم. دونك هذيك الكشكوشه باش نكونتروليو لا كويسون. دونك ملي كنساليو باسيو شينوا فوالا. دونك غادي نخليو لاباري ديالنا دو كوتي تبرد، ندوزو نشوفو الكراميل ديالنا فين وصل. دونك الكراميل كيف ما كتشوفوا وصلنا لبتي بولي تقريبا هنا درجه الحراره 121. دونك غادي نخليوه مازال واحد شويه
بما يوصل لنا درجه الحراره 175. كيف ما قلنا الكراميل ديالنا كيف ما قلنا شرحنا جوج ديال الطرق. الطريقه اللي استعملنا اليوم هي كتاخذ واحد المده طويله ولكن ناجحه 100%، لان لا طومبيراتور ديال السكر كنتحكموا فيها وتنبقاو ماشي معها درجه بدرجه. اما الطريقه يعني الثانيه اللي قلنا كراميل اسيك ممكن حتى تجربوها ا كونديسيون خصنا نبقاو واقفين حدا الكراميل ديالنا مرة تنحركوا لا كاسرول دونك باش ما يتحرقش. غبقاو معنا دونك بما يوصلنا الكراميل لا طومبيراتور اللي بغينا 175 ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال لو شوميزاج كيفاش نشوميزيو لي مول ديالنا ان شاء الله. دونك الكراميل ديالنا دائما فوق البوطه، وجدنا لا بلاك دونك فين نحطوا لي غامكان ديالنا، وجدنا لي غامكان دونك شوفوا الكراميل لا طومبيراتور ديالو فين وصلت. دونك كيف ما كتشوفوا معايا دونك لا كولور ديال السكر ديالنا اولا ديال الكراميل ديالنا بدا كيتبدل. بالنسبه لهاد لابارتي هادي اللي كتبان لكم هنايا دونك ايفيتي باش نكرطوها نورمالمون خصنا نديرو واحد البانسو مره كنضربوا لي بور ديال لا كاسرول. دونك كيف ما كتشوفوا الكراميل ديالنا هو هذا كراميل كلير. دونك الا خلينا واحد شويه غادي نحصلوا واحد الكراميل اللي هو مارون. دونك هنا تقريبا درجه الحراره ديالو 170. دونك غادي نخليوه واحد شويه بما يولي لنا اللون ديالو دونك مارون فونسي وغادي نخدموا به. فوالا دونك دوزو العمليه ديال اللي كنقولوا كنشوميزيو لو غامكان ديالنا. تنحاول نكب واحد شويه الكراميل في الفون. دونك تنحاول ندورو على لو فون كله دونك القاع كله ديال الرامكان ديالنا. دائما ايفيتيو من لي زاكسي دو نو طرافاي ان الكراميل درجه الحراره ديالو كيف ما قلنا 175. دونك نحاول نخدم بشويه. وميم طون ما نخليش الكراميل واحد المده طويله في لاكاسرول لان لا طومبيراتور ديالو بيان سور كديفلوبا. كل ما خليناه كل ما يقدر يتحرق لدرجه انه يتحرق واخا ما كاينش فوق العافيه. فوالا دونك هكا غادي نكونوا سالينا لي مول ديالنا كلهم. تنعاودوا نفيريفيو ياك ماشي مول ناقص ولا لا. فوالا دونك بعد ما شوميزينا لي مول ديالنا دونك تنحطوهم في واحد لا بلاكاوتي بحال الطريقه هذه. وتنحاولوا نكبوا الماء دونك ا مي هوتور تنقولوا رومبليغ لا بلاك ا مي هوتور سا فو دير النص ديال العلو ديال الرامكان اللي عندنا. دونك باش نديروا لهم واحد لا كويسون تقريبا ساعه ديال المكانه دونك 45 دقيقه حتى ساعه ديال المكانه في 180 درجه الحراره. فوالا دونك باش كنكونتروليو لا كويسون ديال الكريم كراميل ديالنا دونك اما تنديرو اون ميثود اللي هي سوبجيكتيف تنديرو واحد الكوطو وتنشوفو وتنقيسو تشوفوا الموس واش خرج لنا لاباراي او لا خرج النشف. كاين اون ميثود لي بلو براتيك دونك ما بين لي بروفيسيونيل كنشوفوا هاد لابارتي هنايا دونك كيف ما تنقيس لا تيكستور ديال يعني البلاصه ديال الحنك ديالنا كيف ما تنقولوا دونك كنقيس لا تيكستور ديال الكريم كراميل من الفوق. دونك هنا تنعرفها راها وجدات. من بعد تنخليوها تسرح في الثلاجه لمده ديال ساعتين ديال المكانه دونك العوف خو اسمو كومبليت ديالها ابري باش تجينا سهله نديمو ليها. دونك غادي ندوزو نعمرو لي غامكان ديالنا دونك بيان سور من بعد ما كنكونتروليو السكر واش برد او لا. دونك السكر مازال لينا واحد شويه دونك غادي نخليوه يبرد وغادي نرجعوا نكمل معكم الطريقه. دونك من بعد ما الكراميل ديالنا شد لا طومبيراتور امبيون ديالو
دونك غنعاود ندوزو نعمرو لي غامكان. فوالا دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه ندوزو لا بلاك ديالنا لو فوق ونرجعوا نشوفوا ان شاء الله الطريقه ديال كيفاش نكونتروليو لا كويسون ديال كريم كراميل ديالنا. دونك من بعد ما خرجنا كريم كراميل ديالنا و كونترولينا شفناها واش طابت ولا ما طابتش، دونك بهذا الشكل هذا كيف ما قلنا. دونك كيف ما كتشوفوا نفس لا كونسيستونس ديال لا بارتي ديال الحنك ديالنا اولا. دونك تنديروا موس و تنخرجوه. دونك كيف ما كتشوفوا خرجنا من الفران كريم كراميل ديالنا واجده. غادي ندوزو نديموليو. دونك نديموليو وحده فوالا. دونك كريم كراميل الفاني ديالنا هي هذه. نقدروا نزيدوا ليها فخوي ديكوبي من الجناب تنعطيوها لابيلاسيون ديال كريم بوريفاج. دونك من بعد لا كويسون كنخليوها تستراح تقريبا في الثلاجه واحد نص ساعه مكانها حتى ساعه الا ربع بما كتبرد وكتشد لا فورم ديالها. سينو الا خرجنا وهي مازال سخونه بيان سور تقدر يكون لنا لي ديفو في الجناب. نتمنى الفيديو ديال اليوم بيان سور لا بارتي الاولانيه ديالته ديال كريم كراميل تكون نالت الاعجاب ديالكم. دونك غادي ندوزو نشوفوا كريم باناكوتا. دونك دابا ندوزو نشوفوا دوزيام غوسيت اللي هي باناكوتا اللي غنديريسيوها في لي فيغين. دونك بالنسبه لا غوسيت غادي نحتاجو نص لتر ديال قشده طاريه ديال لا كريم فريش. غادي نحتاجو 70 غرام ديال السكر سمول. بيان سور لا كريم فريش درنا فيه شويه ديال الفاني وغادي نعاودو نسمو بواحد شويه ديال لي زيس ديال السيترون. لي فيغين ديالنا غادي نديرو فيهم يعني فيغين دوبل شوكولا اولا دوبل كوش، يعني غنديرو فاني شوكولا نوار. بالنسبه للشوكولا نوار غادي نحتاجو 100 غرام ديال الشوكولا نوار بيان سور خصو يكون ريش. بالنسبه باش غادي نكوليو بيان سور غادي نكوليو الباناكوتا ديالنا لو فيو جيلاتين. دونك غادي نستعملوا جوج ديال الورقات ديال الجيلاتين. دونك اول حاجه غادي نديروا لا كريم مع سكر سمول ا ليبيليسيون. فوالا. دونك اون اتوندون لا كريم ديالنا توجد. لي فيغين ديالنا اولا لي باناكوتا ديالنا غندريسيوهم في هاد لي فيغين هادو. دونك غنديروا واحد الشكيل بهاد الكيسان وواحد الشكيل بهاد الكيسان هذا. دونك كيف ما كتشوفوا معايا انا استعملت بلاطو ديال البيض خاوي. دونك جو ميزيتو الماكسيموم بوسيبل ببابي فيلم دونك كوتي ديجين دائما. دونك باش نحصلوا على واحد ديكور شكل اخر ماشي باناكوتا اللي كنعرفوا دائما انها كلاسيك. دونك كنعمروا الكاس ديالنا بالاباراي وكنديروا واحد لو كولي روج. دونك حنا غادي نديروا واحد الشكل مخالف. بالنسبه لو كولي روج انا اختاريت اليوم نخدم بحب الملوك. دونك تقريبا انا عندي هنايا 150 غرام ديال حب الملوك. درنا فيه 15 غرام ديال السكر سمول. دائما في لي كولي كنديروا الفروي 10% ديالو يعني 10% ديالو تيكون السكر سمول باش كنحافظوا على داك لوغو غوستاتيف ديال الفاكهه. دونك تنخلوا الكليان انه يتنسم لينا ولا يذوق الفاكهه اللي غادي نخدموا بها. دونك غادي نديروا الحب الملوك ديالنا ا ليبيليسيون دونك فوق البوطه باش يتميا ويطلق لنا الماء. ابخي غادي نمعسوه مزيان بهذا الماتريال هذا. دونك باش نحاولوا ما امكن نحصلوا على واحد الخليط اللي هو غادي يكون سائل اللي غادي نحاولوا نزوقوا به الباناكوتا ديالنا. دونك غادي نلوحوا الحب الملوك ونرجعوا نشوفوا الطريقه. دونك غادي نشوفوا لاباري ديالنا راه وجدت. قبل ما نجيبوا لاباري ديالنا درنا لي فيو جيلاتين في الماء دونك بور لا ديلايي. دونك لاباري ديالنا ها هي واجده. غادي نديرو جوج ديال تقريبا جوج ديال القشرات. غادي نخلو لاباري ديالنا يعني تروبوزا واحد ثلث ساعه تقريبا.
كما درنا لي فوي الجيلاتين ديالنا. دونك تنخليو دوك لي زيس ديال السيترون ديفيزا واحد شويه. ابخي غادي ندوزوها في لو شينوا وغادي نقسموا لابار ديالنا على جوج، وحده غادي نخليوها فاني وحده غادي نزيدو ليها شوكولا باش يولينا باناكوتا الشوكولا. دونك من بعد ما لابار ديالنا تروبوزات دونك غادي ندوزو نعبروا لابار ديالنا نشوفوا شحال فيها. بيان سور ندوزوها في لو شينوا. دونك 550 غرام غادي نحاولوا ما امكن. دونك نقسموا لاباري ديالنا على جوج. فوالا. دونك كيف ما قلنا وحده غادي نخليوها فاني، لا دوزيام ما حدا مازال شاده شويه سخونيه غادي نزيدو لها الشوكولا ديالنا. دونك تنحركوا لاباري ديالنا مزيان حتى كيدوب ليا الشكلاط. دونك تنحصلوا واحد لاباغي باناكوتا شوكولا وندوزو ديريكتومون نشوفوا كيفاش نعمروا لي فيغين ديالنا. دونك من بعد ما لاباري ديالنا اللي زدنا ليها الشكلاط دونك كيف ما كتشوفوا تبدل لا كولور ديالها ولاتنا شوكولا. دونك الشوكولا تاكدنا انه داب كله. غادي ندوزو بالطريقه ديال الرومبليساج. دونك كيفاش غادي نعمروا لي فيغين ديالنا. كاين دو ميثود، اما كنحتاجوا دونك واحد الكراف اللي نحاول ما امكن نكبو في لو سونتر باش ما نقيسوش لي بور باش نحافظوا على نحصلوا على واحد الشكل يعني هو الجماليه ديال الديسير ديالنا. سينو كنستعمل واحد لو بوش. دونك تنحاولوا نديروا واحد الفتيحه اللي هي فوالا. دونك بالنسبه لهذا الشكل الاولاني دونك غادي ندريسيوه بهذا الشكل هذا. دونك غادي نديرو موتي موتي. دونك نحاول ما امكن هاد النقيطات ما يطيحوناش. فوالا. بالنسبه للشكل الثاني دونك غادي ندريسيوه غادي يكون مايل. فوالا. دونك بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا كنحاولوا ما امكن ان يكون عندنا تقريبا نفس المستوى. دونك في هذه المرحله دي غادي نديروهم في الثلاجه دونك تتشد راسها الطبقه الاولانيه ونرجعوا نشوفوا كيفاش نكملوا الطبقه الثانيه ديالنا. دونك من بعد ما بردتنا لا بروميير كوش اللي درناها باناكوتا باغي باناكوتا شوكولا دونك غادي نديرو لا دوزيام بارتي اللي هي غادي تكون فاني. دائما تنحافظوا على لي بور باش ما يتقاسوا ليناش.
دونك هكذا نكونوا سالينا دونك الشكل النهائي ديال لي باناكوتا ديالنا اللي درنا دوبل بارفان دونك شوكولا فاني. غنخليوها تسرح في الثلاجه ومن بعد نشوفوا الطريقه ديال التزيين يعني لا بارتي فينال ديال الباناكوتا ديالنا. ودابا غادي نشوفوا التزيين الشكل النهائي ديال فيرين باناكوتا ديالنا بعد ما خلينا دوزيام كوش تبرد. غادي نزينوا واحد لو كومبوت ديال حب الملوك اللي ديجا وجدناه وديجا وريتكم الطريقه يعني نفس لا كونتيتي ديال اللي عندنا ديال الفروي ديسپونيبل مع 10% ديال السكر درناهم اليبيليسيون حتى طابوا مزيان. دونك مسناهم وحصلنا على هذا الكولو هذا فهاد الكولور هادي موف. دونك ما غاديش نديروا لا الجيلاتين باش تكون لا ريبارتيسيون ديال لو كولي مع الفيرين كله. فوالا بطبيعة الحال نحطو اون بياس في كل فيغين باش نحصلو على واحد شويه ديال الفوليوم. كمان نقدروا نترومبيهم في الكراميل اولا في الكاناش كيعطيونا واحد الجماليه. دونك فوالا لي فيغين ديالنا هما هادو واجدين. نتمنى الفيديو ديال اليوم الحلقه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى الوصفات يكونوا في المتناول لا كريم كراميل ولا فيرين دوبل سافور اللي درنا فيهم فاني الشوكولا مع الكومبوت ديال حب الملوك. دونك نتمنى تكون الوصفه تكون خفيفه الظل. موعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله.